ها هي الشيا فين حاطه لك باش تعرف. ولا تحطها تما ديال اش هادي؟ ايوا انت خصك تفهم، خصك تكون انا فهمت حمزة. انا والله ما فهمتش ديال ها هي ثلاثة. اخرى شتيها. باش تحسن. شنو هي هادي؟ انا قولي نعيط نجيبها لك تحيد الزغوب. هذه ما بعد ال tondeuse، فهمتيني، باش تزيد تخضر. ولا ما ديتوهاش؟ ها هي. لا راه حمزة دايرة publicité ديك البولوات، عرفتيهم؟ ديال الخريطة، عرفتيهم؟ اللي ثلاثة كيديروا. انت جوج سعيد، فهمتيني. لا لا، 0.5. ولا ما ديتوهاش، انا متفق، ولكن اللي ما ديتوهاش ما ديناش ما نكعاوش. انا هو هو انا ما ديتوهاش حمزة. الصويت اللي كتسمعها، عقل على التصويت. انا خاطين والله يجزاك. شوف والله انت انا مدينا الريبو. والله والله جات ملطه اخويا. انت حمزة كيفاش انت؟ مليطة. انت انت مليطه. حمزة تخلع شوية ومازال غيتخلع، وغادي ندويو bien sûr على les joueurs ديالنا المغا. هاني البولوات. شحال اخويا حمزة قول لنا عندك شي stock نجيو نحيدو لك اخويا. بالجملة تيبيها. باش ما تبقاش تقول لي تخلعتي، فين ما تقول لي تخلعتي غنوريها لك. ما تبقاش تقول لي تخلعتي يا صاحبي. وكاين ثلاثة ديالاش؟ حمزة قال لك عقلتي نهار قال لك ينضربوكم بثلاثة في الديربي. هذه اللي تذكير. فهمتي بغيت نذكرك. دابا ثلاثة زعما الديربي. هذه مزيانه. ولكن اللاعب يلعبوا اليوم ما يفوتوش واحد. لا لا ماركيو. ولا غيربحوكم بجوج. على هاد اللعبة ديال اليوم ليها جوج، كان خصني نكتب جوج. فهمتيني. شوف هادي الشعير انا فهمتو، انا تاع فهمتو. المستوى النفسي، فهمتيني، مزيانه اللاعبين صحية يشوفوها ديما فيما يدخلوا يشوفوها. هاي بغيت لك ثلاثة بحيح يا خويا. وراه خل بحيح يا خويا حتى الماتش تولي d'origine. واخا خويا حميزه ماشي مشكل، هاي ثلاثة عندك. المهم انا عندي انا المهم هو هذا. هاي عاوتاني، هاي هاي تقرف منها شتيها. هاي تسمع. حمزة تسمع بحال هكا. تزرع السطيله تما تزرع طرا طرا. فويطه جديدة ياك. قلاتك. ما عرفتش شنو هو، انا نقول لك من الاخر فتاح دابا هو صدقات لي ديك ديال اللعيبة ديال بركان، واش فهمتي؟ ولكن شوف غيكعه فاياج الاول راه تباع باقي الشينو هذا. ايوا تتلوح على راسك. سير اسير. المهم دابا راه عندك le choix اخويا. ثلاثة تنغلط فيها شوية. يا تصدق لك 30 غتسمع ديك. الله على حساب هاد la prestation ديال اليوم. بان ليا جوج. غا جوج.